Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, nos chers abonnés, bonjour, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, التحضير تاعكم راهو يمشي بوتيرة رائعة. Donc اليوم الفيديو هذا إن شاء الله راح يكون فيديو استثنائي. لأنه علاش؟ لأنه بعد ما درنا تحليل يعني تاع الأسئلة المطروحة في البكالوريا، تحليل يعني شبه دقيق، داكوغ. واش راح نديرو؟ راح نعطيوكم الأسئلة اللي تتكرر بزاف في الباك. معناتها مستحيل ما يجيكش سؤال ولا زوج ولا ثلاثة ولا حتى أربعة من الأسئلة اللي راح نمدوهم لكم. لا بروف ها هو كي لي طابلو هذا، من بعد راح نهضروا عليه بالتفصيل إن شاء الله. بون لا بروميير كيستيون يعني كي ريفيان تو الطون تتعلق بالكاتب. لوتور دو سو تيكست اي، هل هو صحفي؟ هل هو écrivain؟ هل هو شاهد؟ هل هو historien؟ et ainsi de suite. Donc la question هذه elle est très importante. ورانا شرحناها يعني في الفيديو السابق في المراجعه كيفاش نعرفوا اسكو سي ان جورناليست اسكو سي ان ايكريفان. دونك هذو ردوا بالكم عليها بزاف، وعليها جينيرالمون سي سوا 1 بوين اي دمي. دونك هذه الاولى لوتور دو تكست، عندها زوج صيغ لوتور دو سو تكست اي دو بوين، ويعطيونا لي شوا. دونك سا بو اتر journaliste, écrivain, donc historien et ainsi de suite. Ou la الصيغة الثانية احتمال الثاني يقول لك ce texte est l'œuvre de. Ce texte est l'œuvre de. Et l'œuvre d'un journaliste, d'un écrivain, d'un historien, d'un témoin, et ainsi de suite. Donc هنا السؤال هذا ركزوا عليه بزاف لأنه يجي كي نجيو نشوفوا هنا l'analyse اللي درناها من سنة 2012 ورواح. Donc pour les lettres et phylogènes في 2012, les langues étrangères 2014, 2015, 2017, pour les filières scientifiques 2012, 2016, 2019. Donc السؤال يتكرر. D'accord? Très bien. Ça, c'est la première question. Deuxième question. Pardon. Donc, la deuxième question, elle concerne le champ lexical. Donc, السؤال الثاني اللي يتكرر بزاف في البكالوريات هو الحقل الدلالي. استخرج من النص الحقل الدلالي تاع الكلمة. أي كلمة يعطيوها لكم ولا une expression عبارة. Donc, relever. قادر يقول لك dans le texte. وجينيرالمون دارنييرمون يزيد يسهل لك اكثر، يقول لك استخرج من الفقره، معناتها يبعث لك لو باراغراف، برومي باراغراف، دوزيام باراغراف. دونك لو نهزو اكزومبل، دوزيام باراغراف. الوغ 4 مو، وهنا راح نفتح قوس صغير يقول لك مو ولا يقول لك تاغم، عندها نفس المعنى، معناتها كلمات. هنا بين قوسين تاغم. Donc relevez dans le deuxième paragraphe 4 mots ou expressions أو عبارات. هنا نزيد نفتح قوس صغير، هنا عندنا أو أو معناتها إلا كان لقيت كلمات تحط كلمات، لقيت دي زيكسبرسيون تحط دي زيكسبرسيون، لقيت كلمات و دي زيكسبرسيون تحط واش لقيت نحط. بس هي ويقول لك في بلاصة أو يحط لك إي. هنا بلوس هنا لازم عليا نخرج كلمات ولازم نخرج عليا عبارات. داكوغ. Alors relevé du deuxième ou là dans le deuxième paragraphe 4 mots ou expressions appartenant au champ lexical de. Au champ lexical de. وهنا يحط لك أي كلمة. Donc كلمة ولا عبارة. Par exemple de la violence, de la guerre, et ainsi de suite. رانا في le texte d'histoire. نجي la question هذه شوفوا وين جات. نهزو les langues étrangères 2013, 2014, 2016, 2018, 2019.
lettres et phylon 2012, 2015, 2017. Filières scientifiques, toutes les filières 2012, 2015, 2016, 2019. Donc c'est une question qui se répète. ديو عليها النقطة تاعها دبر راسك. حق الدلالي تعرفوه وما عارفين تقراوه أي كلمة عندها علاقة بالكلمة اللي راح يمدها لك. Donc c'est un point bonus. جيبو الله يسهل عليك. Très bien. Troisième question. C'est la classification des expressions. يعطيك des mots et des expressions يقول لك كلاسيهم رتب ولا رتبهم يعطيك زوج. دونك نهزو لا كيستيون. كلاسي نفسها يقول لك classer les mots et les expressions suivants. Selon à ce qu'il renvoie حسب على من يعودوا في النص. وهنا يعطيك دي بوين يعطيوك الكلمة الأولى l'expression الثانية généralement يمدوه 6 donc 3 4 5 6 ومن بعد واش يعطيك par exemple هذا مثال la réaction algérienne par exemple la réaction française deux points alors des pointillés ردة فعل les Algériens ردة فعل فرنسا des fois يعطيك colonisé donc colonisateur colonisé مستعمر donc قادر يمدلك donc les Algériens les Français donc ça dépend. هنا انت راح تقرا هذه الكلمات اللي طعملك جينيرالمون كاين واحد الحيله اذا كانت كلمات ايجابيه ce sont les Algériens اذا كانت كلمات سلبيه ce sont les Français كي نحكيو على وحشيه و je vais les mettre dans la case française. هذا مثال donc ça dépend du texte. السؤال هذا شوفوا وين جا 2016 2017 2018 pour les langues étrangères 12 13 14 16 17 et 18 enfin et 19 pour lettres et philo adab وفلسفة et 2015 17 18 19 للشعب العلمية. donc سؤال يتكرر. نزيدو نشوفوا la quatrième question. donc la quatrième question سؤال بسيط جدا واي واحد يقدر يجاوب عليه ويقدر يدي عليه نقطة اللي هو proposer un titre au texte. proposer un titre au texte. proposer اقترح عنوانا للنص. دونك تقرا النص تاعك تستخرج الفكره العامه وتمد له عنوان. دونك سؤال بسيط جدا وتقدر تدي عليه 1 بوين ولا 1 بوين دمي سا ديبون دو بارام. دونك جينيرالمون سي 1 بوين. سهل خلاص. وشوفوا السؤال هذا قداش نتفرجها. دونك 2013 2015 2016 pour les langues étrangères 13 14 15 16 adab وفلسفة 2012 15 et 16 pour les filières scientifiques. Très bien. donc هنا proposer اقترح عنوان للنص. فوالا. هنا ملاحظه صغيره كما شفنا في الفيديو اللي فات تقدروا تستعملوا لا نوميناليزاسيون دونك الجمله الاسميه داكوغ باش تمد بها عنوان ويكون عنوان في المستوى. تري بيان. دونك نكملوا مع الاسئله اللي تكرر. دونك لا 5e 6e كاين اون ديزان دو كيستيون واحد 10 ولا نشوفوهم باذن الله الكل. مستحيل انا قلت مستحيل ما يجيوش منهم 3 4 5 دونك نتوما بروفيتي لازم تعرفهم كيفاش تجاوب عليهم باذن الله. كي تروح البكالوريا ان شاء الله تخدم مليح باذن الله. Très bien. Bon, la 5e question اللي هي la question de synthèse اللي راح يجي دونك
دائما ابارتير دو لاني 2016 معناتها بعد التعديلات الوزاريه عاد ديما كاينه. دونك لا كيسيون سانتاز عندها بزاف دونك طرق اللي تطرح بهم. باغ اكزومبل يقول لك انا نكتب لا كيسيون سانتاز ومن بعد نعطيكم لا كيسيون سانتاز. السؤال كيفاش يجي باغ اكزومبل يقول لك سولون فو هذا حسب رايك ولا comment expliquez-vous ويعطيك فكرة d'accord ومن بعد يقول لك répondez en 2 ou 3 lignes. أجيب في زوج ولا 3 أسطر ماكسيموم. هنا لا كيسيون سانتيز يعني تعتمد بوكو بلوس على الفهم تاعك النص، على الاستنتاج تاعك. هو المشكل في لا كيسيون سانتيز ماهوش مشكل تاع إجابة بحد ما هو مشكل تاع كتابة. دونك جينيرالمون لي زيلاف تاعنا ولا لي كونديدا يعرفوا الإجابة الصحيحة، بصح كيفاش يجسدوها كتابيا هذاك هو المشكل. دونك مشكل شويه كتابه، كيفاش انايا نجاوب عليها، كيفاش نعاود يعني نمد اجابه في دو فراز يكونوا جوست من ناحيه يعني سيمونتيكمون اي غراماتيكالمون، معناتها من ناحيه المعنى ومن ناحيه تركيب الجمله. هذا هو المشكل الوحيد المطروح. دونك هنا رانا تما خدمنا فيديو من قبل في يعني في القناه كيفاش نجاوب على لا كيسيون سانتاز، وزدنا خدمنا دونك دي باكالوريا فيهم لا كيسيون سانتاز. عاودوا رجعوا ضربوا طلا كيفاش جاوبنا عليهم، يعني الاحتمالات اللي نقدر نجاوب على هذا السؤال. دونك السؤال هذا راهو اوفيسيال. هنا شوفوا واش درنا 2016 17 18 19 كتم 2020. دونك استناو باللي السنه راح تكون اون كيسيون سانتاز 16 17 18 19 2020 16 17 18 19 2020. دونك ما تخافوش من السؤال هذا، بالعكس انك تمد الراي تاعك الشخصي بطريقه بسيطه باسلوب بسيط جدا، لانه لغه اجنبيه. حاول تبسط كلمات سهله ركبها صحيح برك، هذا مكان تقيس الاجابه راح المصحح راح يعاونك تكسرش راسك. دونك هذه سي بور لا كيسيون سانتاز. الوغ سيزيام كيستيون ثاني سؤال محتمل جدا اللي هو لا كيسيون سور لا فيزي كومونيكاتيف. لا فيزي كومونيكاتيف كيفاش يجي السؤال تاعها؟ يقدر يجي سؤال مباشر ولا يعطيك اقتراحات. باغ اكزومبل يقول لك quelle est la visée communicative de l'auteur. هذا هنا سؤال مباشر. وشوفوا ملي كي نقول كالي لا فيزي نقدر نقول كالي لانتونسيون دو لوتور، عندها نفس المعنى. ولا دون كال بوت لوتور ا écrit ce texte، الهدف. ولا كالي لوبجيكتيف دو لوتور ا ترافير ce texte. داكوغ. هنا راه هو كي انت tu es obligé de donner la réponse، معناتها انت اللي تمدها. او تلقاه بطريقه اخرى. دونك يقول لك ا ترافير ce texte, l'auteur l'auteur veut الكاتب يريد، ولا l'auteur cherche. يبحث ولا يريد. دونك هنا واش راح يعطيك؟ يعطيك 3 ولا 4 بروبوزيسيون، يعطيك الشرطة الأولى الثانية الثالثة الرابعة. Il veut rendre hommage à une personnalité, il informe d'un fait d'histoire. Donc ça dépend du texte. هنا عندك des possibilités. راح نفتح قوس صغير en ce qui concerne la visée communicative. Donc عندنا la visée communicative du texte. هنا elle est informative. D'accord? La visée communicative du texte. Elle est informative, c'est informé. La visée communicative de l'auteur, là ça dépend du texte. Il peut commémorer, informer, donc insérer un témoignage, rendre hommage, dénoncer, ça dépend du texte. Donc la question هذه
bac 2015, 16-18 pour les langues étrangères, 12-14-15-16-19 pour donc les littéraires, et 2012 pour les filières scientifiques. Donc هذا السؤال حتى هو يتكرر بزاف ومهم جدا. وعلاش مهم؟ لانه من بعد تحتاجوا في لا ريداكسيون دونك في لا برودكسيون اكريت تاع لو كونت روندو. وهنا لو كونت روندو ان شاء الله من بعد راح نزيدو نديروا عليه فيديو نعاودوه مفصل ان شاء الله. الوغ نجيو اون كيستيون ثاني اللي ترجع في البكالوريا. الوغ هذه لو باساج يعطيك فقره ويعطيك كلمات ويعطيك فراغات يقول لك املأ الفراغات. هذا السؤال ثاني راهو يجي بزاف في البكالوريا، يعتمد على الفهم تاعك داكوغ، وفيه شويه حيل يا تكون شويه يعني ذكي شويه تقدر تلقى الاجابه بلا ما تفهم يعني الكلمات ولا لو باساج في حد ذاته. نهزو بون باردون طبيعي. كيفاش يجي السؤال تاعو؟ يقول كومبليتي، اكمل، compléter l'énoncé ou là le passage ci-dessous à l'aide قادر يقول لك على des mots ولا les expressions, ça dépend du texte ou là les mots et les expressions. Les mots suivants. هنا يمد لك اون ليست تاع لي مو اي لي زيكسبرسيون. الكلمه الاولى ولا العباره الاولى الثانيه ثالثه دونك 5 اي 6 ومن بعد تلقى لو باساج. ملاحظه مهمه جدا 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 هذه لازم تعرفوها ويلفو با تغلطوا فيها. كي تكتب يعني كي تجاوب على السؤال هذا في البكالوريا ان شاء الله راك مطالب باعاده كتابه الفقره. ما كذا تكتب 1 2 3 4 5 6 ومن بعد تحط قدامها الاجابه حتى وان كانت صحيحه تعتبر خاطئه. داكوغ دونك نعاود نكتب لو باساج تيل كيلي ونكتب الكلمات معناتها الاجابه تاعي ندوحها في لو باساج. هذه ركزوا عليها بزاف بزاف. من بين الحيل اللي تقدر تخليك تجاوب على هذه بريميرمون فهم النص لانه يعتبر تقدر تقول ان بتي ريزومي تاع لو تكست. دو لازم تشوف لا ناتور تاع لي مو تاعك. قادر تلقى دي نون des verbes, des adjectifs, d'accord, des participes, تلقى le gérondif. هنا شوف الماسكولين فيمينان بلوريال هذو كل علامات يقدروا يعاونوك ميم ما تفهمش لو باساج. يعني ما هو الشرط تفهم كلش بصح بشويه لقيت اس ولقيت من هي لي وفي الكلمه هذيك فيها الاس نقدر ندمجها ولا على الاقل ندير كيفاش نقولوا شغل نحصر المعلومه. لقيت انا نحصر الاجابه تاعي عندي زوج كلمات فيهم اس وهنا كاين لي تسمى هنايا راح نيكارتي 4 ويبقاو لي زوج. دونك هنايا راهي لا شونس تاعي باش نلقى لا بون ريبونس راح تطلع. دونك هادو شويه حيل تقدروا تقدروا تعاونكم في الاجابه على السؤال هذا. هاد لا كيسيون وين لقيناها 2013-2016 في لي لونغ étrangères 12-16-19 lettres philo 12-14-15-16-19 pour les filières scientifiques. دونك راهو سؤال حتى هو يتكرر وبقوه. الوغ سؤال اللي يجي في جميع البكالوريات à qui ou à quoi renvoie les mots soulignés ou les pronoms soulignés, ça dépend de la question. Le renvoi على ماذا يعود ولا على ماذا تعود الضمائر ولا الكلمات المسطرة في النص. هذا راه سؤال مهم جدا. داكور ويجي ديما دونك à qui ou à quoi renvoie les pronoms soulignés, les pronoms soulignés dans le texte. Dans le texte. Donc السؤال هذا راهو حاضر في جميع البكالوريات. كتبتكم جميع البكالوريات جميع البكالوريات جميع البكالوريات. دونك السؤال هذا سي بوكو بلوس يعتمد على فهم الدرس تاع لا سبستيتيسيون. لا سبستيتيسيون اللي هي انك باغ اكزومبل تو رومبلاس تبدل كلمه
ولا مجموعه من الكلمات عباره بكلمه ولا مجموعه من الكلمات ولا حتى بالضمائر. دونك لا سبستيتيسيون عندنا ليكسيكال اي غراماتيكال. دونك هذا لازم تعاودوا ترجعوا شويه للدرس تحاولوا تفهموه شويه، وحنايا رانا درنا تمارين يعني في لاشين زيدوا رجعوا عليهم كش ما تهزوا منهم ان شاء الله. دونك هادو ديجا 8 كيستيون، راح نزيدو نعطيكم اخرين دي كيستيون هكذا يعني احتمالات يقدروا يجيكم جاو من قبل ما همش بقوه بصح كلش وارد. دونك كيلكو كيستيون تري انتريسونت انا نشوفهم باللي هكا مهمه ويقدروا يطيحوا لنا في الباك، ان شاء الله تفهموهم ويعاونوكم ان شاء الله وتجيبوا لنا نقطه مليحه باذن الله. Très bien. Donc parmi les questions fréquentes اللي نقدر نلقاهم في البكالوريا يقدر يعطيك جمله يسطلك على عباره ويقول لك l'expression soulignée veut dire. l'expression soulignée veut dire معناتها العباره المسطره هذه واش تعني واش يقصد بها الكلام. دونك عندك يعطيك احتمالات، يقدر يعطيك 3 بروبوزيسيون ولا 4 ويقول لك recopier la bonne réponse ولا recopier les bonnes réponses. دونك هنا كي نلقى لا بون ريبونس كاين فرد اجابه، كي نلقى لي بون ريبونس عرفوا باللي كاين 2 ريبونس بوسيبل. تري بيان. الوغ كاينه كيستيون ثاني تجي ويشتوها بزاف في الباك. à quelle période de l'histoire de l'Algérie ce texte a-t-il été écrit؟ لأي فترة من تاريخ الجزائر هذا النص كتب في أي فترة؟ دونك هنا واش نقدر نقول أنا؟ راه نرجع لاسورس تاعي، لاسورس نشوف وقتاش تكتب لو تكست تاعي. إلا كان لقيتو قادر يكون قبل لا غير دو ريفولوسيون معناتها قبل 54 ولا بين 54 و 62 معناتها أثناء بوندون لا غير دو ريفولوسيون ولا من بعد ولا ابخي دونك لا ريفولوسيون اللي هي بعد معناتها الاستقلال. دونك هنا فات تريز اتونسيون، ارجع لاسورس تاعك باش تقدر تلقى لا بون ريبونس. كاين سؤال ثاني واحد اخر يشتيوه بزاف. دونك كيل فراز دو تكست شوفوا مليح reprend l'idée de. هنا يعطيك فكره ويقول لك استخرج من النص جمله ولا عباره اللي عندها معناتها نفس المعنى تاع الفكره اللي مدها لك هو بعد في السؤال تاعو. باغ اكزومبل نعطيك مثال، لو تكست يحكي على لا فيولونس تاع لاغمي فرونسيز à l'encontre des Algériens، معناتها العنف الممارس من الجيش الفرنسي يعني ضد الجزائريين. انت واش راح تفتش؟ راح تفتش على فكره في النص ولا جمله اللي تحكي باغ اكزومبل على لا سوفاجري، على لا فيولونس، على لا بروتاليتي، دونك على الوحشيه تاع الاستعمار لانها عندها نفس ابوبري نفس المعنى. كاينه كيستيون ثانيه اخرى، دونك لا كيستيون هذه لا ميم كيستيون يقدر يسخها لك بطريقه اخرى، يمد لك الفكره داكا يعكسها الفكره ويقول لك relever la phrase qui le montre، يستخرج العباره ولا استخرج الجمله التي تبين ذلك. قال باغ اكزومبل لا رياكسيون دو لارمي فرونساز ايتي فيولونت، relever la phrase qui le montre، يستخرج الجمله التي تبين ذلك. دونك هنا لازم تعاود ترجع للنص، سو سون دي كيستيون دو كومبريونسيون، لازم تفهم النص. نزيدو نهزو سؤال ثاني محتمل ويقدر يجيك في الباك اللي هو سا كونسيرن لي بوين دو لونغ، قادر تكون لا فوا باسيف اكتيف ولا لو ستيل ديريكت انديريكت. واش يعطيك؟ يعطيك جمله، هنا مديت لك انا مثال راهو مثال خارج عن النص. دونك يقول لك لي زيلاف ريفيز لي لوسون، هذه الجمله تاعي. ومن بعد واش يقول لك؟ réécrivez la phrase en commençant par les leçons. شوف عندك لي زيلاف ريفيز لي لوسون، ومن بعد كي بديت الجمله تاعك بدالك بلي لوسون اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك هنا واش نفهم؟ باللي انا هنا جو في ترانسفورمي سات فراز من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. اوتوماتيكمون راه نقول لي لوسون سون ريفيزي بار لي زيلاف. دونك ابوبري هادو هما الاسئله اللي يتكرروا في الباك. دونك حاولنا يو تفهموهم جيدا ويو تركزوا معهم جيدا، باذن الله راح تلقاو على الاقل 4 5 راح يطيح لك في الباك، وعلى الاقل تحصل على نتيجه جيده. دونك ما تخافوش من البكالوريا، كل مفاتيح النجاح راهي بيدك، ما عليك غير تثبت روحك ان شاء الله وتحصل على البكالوريا تاعك. تري بيان. دونك بعد ما شفنا الاسئله اللي تكرر في البكالوريا، بغيت نعاود ندير شغل لمحه مختصره على لا برودكسيون ايكريت. هي لا برودكسيون ايكريت في البكالوريا يعني كيفاش تجينا؟ يقول لك traiter l'un
des deux sujets au choix. معناتها عندك الاختيار بين sujet numéro 1 ou sujet numéro 2. Donc هنا le sujet numéro 1 c'est le compte rendu, d'accord, ou le sujet numéro 2 c'est la production libre. هنا عندك اختيار، راهو اختياري ماهوش تروح تخدمهم في زوج. Très bien. Pour le compte rendu نجيو نحكيو عليه. La production libre. كاين بزاف les élèves ولا لي كونديدا يبعثوا لي يقولوا لي مسيو باش تنصحنا. شوفوا انا راح نعطيكم نصيحه اخويه، يعني كيفاش هذا راي يخصني انا، يعني رايي الشخصي قد يكون صحيح وقد يكون خطا، يحتمل دونك الخطا. انا كيفاش نشوف فيها؟ انا نشوف التلميذ اللي متمكن من اللغه، المستوى تاعو لاباس به ما شاء الله، انا انصحه باش يروح يدير لا برودكسيون ليبر. علاش؟ لانه عنده اللغه، يقدر يقدر يعني يعبر على الافكار اللي عنده، الخدمه تاعو تكون فيها لوريجيناليتي، معناتها حاجه تاعو هو مام تنقيط، يعني راح يقدر يتحصل على نقطه جيده لان المستوى تاعو يعني يسمح له انه يدير اون برودكسيون ليبر. زيد كاينه واحد النقطه انه لا برودكسيون ليبر او ما تقدرش كيما يقول لك اخرين انا نروح نحفظ فقره ونروح نحطها، ما تصلاحش. نفرضوا حنايا رانا في لو تيكست ديستوار ويعطيك اون بيرسوناليتي هيستوريك، يقول لك par exemple vous écrivez ou là vous rédigez un texte historique sur par exemple la lutte تاع الامير عبد القادر par exemple. لازم تكون عندك كل المعلومات على المقاومه تاع الامير، وكيفاش بدات المقاومه وكيفاش كملت، كيفاش كان تسمى المقاومه تاعو والنضال تاعو والاماكن اللي نشط فيها. تسمى لازم يكون عندك مجموعه كبيره من المعلومات باش تقدر توظفها كيما باغ اكزومبل على لي مارتير تاع الجزائر ربي يرحمهم ويوسع عليهم ان شاء الله، شهداؤنا الابرار، يقدر يعطيك اي شخصيه تاريخيه، مصطفى بن بولعيد، حاسبه بن بولي. دونك هنا لا برودكسيون ليبر elle devient difficile شويه. دونك هذا رايي الشخصي، انا هكذا نشوف الامور. انا لي زيلاف تاعي هكذا يعني نخدم معاهم في لي كلاس. لي زيلاف اللي عندهم شويه صعوبات في اللغه انا انصحهم شخصيا، نقول لهم روحوا ديروا لو كونت روندو. علاش لو كونت روندو؟ لو كونت روندو سي اون ريوتيليزاسيون ري اكسبلواتاسيون تاع حوايج كاينين في لو تكست. معناتها هنا راني درت لكم اوبجيكتيف اي كريتيك. اوبجيكتيف عندك لاكروش اي لو ريزومي، في لاكروش راح تعاود تستعمل دونك لو باراتكست تاعك، لو تيتر، لا سورس، نومبر دو باراغراف، لو تيب دو تكست، لا فيزي كومونيكاتيف. دونك حوايج هادو كاينين عندك، معطيات كاينين. دو لو ريزومي تاع لو تكست، لو تكست راك قريتو وراك جاوبت على الاسئله تاعو، دونك اوتوماتيكمون راك تما عندك معلومات كافيه عليه انك تقدر تستخرج الافكار الاساسيه، داكوغ، وتخدم ان بوتي باساج اللي فيه هاد لي دو بارتي. لونسومبل هادو في زوج نسميوه لو كونت روندو اوبجيكتيف. هذا خاص بالشعب العلميه، توت لي فيليير سيونتيفيك اي لي لتر اي فيلو. دونك هنا لي ليتيرار حتى هما يسون كونسيرني باغ لو كونت روندو اوبجيكتيف. وهنا زيدوا ارجو رانا خدمناه اون ديتاي، حطيت دونك في اون فيديو ديجا لي زيكسبرسيون اللي تستعملوهم، كيفاش ترومبلاسي لوتور، تقدر تقول لوتور، ليكريفان، لو سكريبتور، لو جورناليست، سا ديبون دو تكست. دونك هنا عطيت لكم كل ما يخص دونك لو كونت روندو ولا حتى الافكار، كيفاش تستخرج الافكار. انا درنا نماذج كيفاش تستخرج الافكار وكيفاش توظفهم. دونك نورمالمون تو كلير. عاودوا رجعوا الفيديوهات ان شاء الله، ما تخافوش اخوتي من لو كونت روندو برودكسيون، ما تخافوش. Alors, en ce qui concerne le compte rendu critique, عنده une partie زايده معناتها فيه l'accroche, le résumé، وراني زدتها راهو اون روج، زدنا لا بارتي كريتيك. دونك فيه الجزء الثالث، هذا خاص بشعبة اللغات الأجنبية، داكوغ. دونك لمزيد يعني من المعلومات ولا الدقة، إلا بغيتو تدققوا مليح عاودوا رجعوا الفيديوهات اللي خدمناهم، يعني رانا خدمناهم اون ديتاي. شغل اليوم نعاودوهم راح نطيحوا في لا ريبيتيسيون. واش نطلب منكم؟ انك تثبت روحك مليح، ما تخافش، عول على روحك، قول انايا قادر نخدم ان كونت روندو ولا قادر نخدم ان برودكسيون ليبر.
vous êtes capable de le faire et de faire de bonnes productions écrites وتديروا النقطه تاعكم. نزيد ملاحظه صغيره، نسمع بزاف يعني المصححين وراهم يزيروا في لو كونط روندي ويزيروا جو سي با كوا، ما كانش منها هذه كل شغل هضره هكذاك اشاعات سون دي رومور ما عندها حتى اساس من الصحه. بالعكس ممكن بالك يزيرك شوي في حاله بسيطه منطقيا تفهمها، انه لو كونط روندي كي تخدمو راك تعاود تستعمل في معلومات ديجا عندك ثما، عندك لو تيتر، عندك لا سورس، عندك تعرف لي تيب دو تكست، عندك لو نومبر دو باراغراف، الافكار عندك من النص. معناتها واش اعاده توظيف اوتوماتيكمون. انا حاول انت ما تغلطش باغ اكزومبل في لاكروش، حاول تكتبها صحيحه ما كان فيها اوكين فوت باش تدي النقطه عليها كامله. لو ريزومي كيف حاول تعاود تصيغ الافكار اللي لقيتها في النص، عاود تسيخم بالطريقه تاعك. وانا عطيتكم في الفيديو اللي خدمناه من قبل عطيتكم طريقه انك تعاود تستعمل الاسئله يا بعد، اسئله السؤال يا بعد تعاود تستعملو كفكره اساسيه وتخدم به وتصلح، ثم تخدم برودكسيون ليبر تاعك نتايا وتدي ليه نقطه مليحه ان شاء الله. دونك ما تخافوش، ثقوا في ربي سبحانه وثقوا في القدرات تاعكم. اي واحد فيكم يقدر يخدم لو كونط روندو، اي واحد فيكم يقدر يخدم لا برودكسيون ليبر. تكلوا على ربي سبحانه. سلام. Donc voilà, on arrive à la fin de cette vidéo et à la fin de cette révision. نتمنى ان شاء الله انه يعني لا ريفيزيون هذه تكون فادتكم ولو بالشيء القليل. دونك نتمنى لكم ان شاء الله النجاح. ما تخافوش، الثقة بالنفس ديما نقولها ونعاود نكررها، الانسان يثبت روحه ان شاء الله. حنا رانا حاولنا بالشيء اللي قدرنا عليه، يعني حسب الظروف وحسب الامكانيات وحسب يعني الجهد اللي كاين، ان نديروا لكم هذا يعني الملخصات ونحاولوا نتوشيو فيهم غالبيه يعني النقاط اللي تحتاجوهم. لا واش تبقى عليكم نتوما يعني تزيدوا تبذلوا جهد شويه ان شاء الله، وان شاء الله النجاح هو يكون مصيركم باذن الله. سلام.